دمر البيوت، دمر، جبلنا طياراته، طيران كلها، الله يخرب بيته. الله يخرب بيته، خرب بيت كفرنجة، الله يخرب بيته، خرب بيت سوريا كلها. طلع بيوت مثل ما هي عم تنزل فوق راس اصحابها. الله اكبر عليك، الله اكبر عليك، الله اكبر عليك. بس ما تفكر نسيانينك، جايينك باذن الله، باذن الله معنا الله. هاي باذن الله. بتروح على روسيا ما نلحقك، على روسيا. قوي صوتك. يا اخي اشيون، بس بدي افهم اشيون. اهالي سكان مواطنين هون في جبهة نصرة، هون عصابات ارهابية، محل ما كنت فيه. يا ابو عبدو ليش هالدمار هذا؟